السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ محمد أيت بوفقير. الأخ سبق أنني أجبته على عدة أسئلة، أضاف سؤاله الجديد يقول: لدي سؤال أخي جلال، لقد تكلمت مع المحامي الموجود في كاليفورنيا وقلت له سوف أبحث عن محامي هنا في مدينتي لكي يكون قريبا مني. فقال لي المحامي: هذا جيد. وذهبت عند محامي جديد وشرحت له بأن يكمل إجراءات ابني فوق من 21 سنة غير متزوج، وأخبرته بأن المحامي الأول قد تقاعد، وأخبرته بأنني دفعت في سنة 2021 شهر 8، وأخبرته بكل شيء، وطلبت منه أن يتواصل مع المحامي الأول لأنه هو الذي طلب مني بأن أخبره بأن يتواصل معه، ودخل إلى موقع الهجرة وقال لي بأن المدة المحددة هي 8 سنوات، والمحامي الأول قال لي في بداية إجراءات المدة المحددة 5 سنوات، وفي الأخير قال لي المحامي الجديد: عليك أن تنتظر هذه المدة حتى تتوصل برسالة من immigration، ثم يمكنني أن أكمل إجراءات ابنك. والله يا أخي لا أعرف ماذا أفعل، لقد تألمت عندما قال لي المحامي الجديد المدة المحددة 8 سنوات ولا يمكنه أن يفعل شيء حتى أتوصل برسالة أو إيميل. أنتظر منك الجواب يا أخي جلال، وجزاك الله خيرا وأنت من أهل الجزاء. إذن هنا الأخ محمد أيت بوفقير ممكن أنه تذكرني بالولاية التي أنت مقيم فيها حاليا، وكذلك توضح لي بالنسبة للأتعاب التي دفعتها سابقا للمحامي الذي تقاعد، هل دفعت له الأتعاب كاملة على الملف من بدايته إلى نهايته؟ لازم أن توضح لي هذا أخي الكريم لكي لا تضيع المستحقات التي قمت بأدائها سابقا للمحامي القادم. وكما تذكرت بأنه قلت لي بأن المحامي الذي تقاعد قد كلف محامي آخر للاشتغال على ملفات، وقد استنتجت من سؤالك السابق بأنه ليس لديك ثقة بالمحامي الذي كلفه المحامي الذي تقاعد، والذي أنت قد كلفته سابقا على المعاملة التي هي مقدمة لابنك الفوق من 21 سنة غير متزوج. إذن هنا أخي محمد أيت بوفقير، بالنسبة للمحامي الجديد الذي قال لك بأن المدة قد تصل إلى 8 سنوات، هنا سوف نعود إلى نقطة البداية، وهذه النقطة هي الفصل والحسم. بالطبع أنتم قدمتم في سنة 2021 بالضبط في شهر 8 من طرف محامي هجرة بالطبع، وهذا المحامي قد تقاعد. بالطبع هناك محامي قد ممكن أنه ينوب على المحامي الذي سبق أن عمل على المعاملة التي تخص ابنك. إذن لازم على المحامي الذي قلت له بأنني سوف أذهب إلى محامي جديد أن يتصل بالمحامي الذي قال لك المدة 8 سنوات لكي يؤكد له بعض النقاط للشرح فقط. ممكن أنك بالطبع أنت كما تفضلت شرحت له إلى غير ذلك، ولكن هناك تواصل ما بين المحامين، ممكن أشياء مهمة سوف يبلغه بها عن الملف الذي هو مذاع بالطبع لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا محمد أيت بوفقير في حالة أنه تم التواصل، أي أن هذا المحامي بالطبع استقبل اتصالا من المحامي الذي هو نائب المحامي الذي تقاعد، فهذا جيد لكي نعرف مكامن الخطأ.
وبالطبع 8 سنوات هنا، فالمدة هي طويلة، وبالطبع لازم أن نشتغل على المدة التي بدأنا فيها في أول وهلة عندما قدم يعني المحامي المتقاعد ملفكم، وهي 5 سنوات. نعم، ممكن أننا نصل إلى أقل من هذه المدة أي 8 سنوات، ولكن 8 سنوات هنا فقد طالت المدة. وهذا المحامي الجديد أخي الكريم، في حالة أن الأمور اتضحت لي في التعليق يعني المقبل من طرفكم كإجابة عن النقاط التي سألتك عليها، بالطبع سوف أنصحك بأشياء وإجراءات تشتغل عليها بدون قلق، بدون خوف، بدون أي مشكل. رغم أننا سوف نجد هذا المحامي قال لك كذا وكذا، ولا زلت لم تقم بأداء واجب أو أتعاب له في البداية. وأنا أعلم بأن هناك محامون بالولايات المتحدة الأمريكية، مجرد أنك تستشيره أو تستفسر أشياء عن الملف ممكن أنه يقول لك لازم أن تدفع لي مقابل يعني هذا الاستفسار يعني مبلغ، وهذا المبلغ يفرق من محامي إلى محامي آخر، وهذا المبلغ يتعلق بالاستشارة والاستفسار عن تقديم ملف إلى غير ذلك، بدون أنه يشتغل، فقط يعطيك يعني كجواب عن الاستفسار الذي يتعلق بك. إذن الأخ محمد أيت بوفقير، سؤالي الأول بالنسبة للمستحقات والأتعاب التي دفعتها إلى المحامي، هل دفعت المحامي المتقاعد، هل دفعت له أتعابا يعني مالا كبيرا يعني من البداية إلى النهاية؟ الأشياء التي تفاهمت معه فيها عن الاشتغال عن الملف لازم أن توضح لي هذا، لكي لا تضيع في حقك ومستحقاتك، ومن حقك أن تطالب يعني باسترداد مستحقاتك من هذا المحامي المتقاعد رغم أنه تقاعد. هذا في حالة أنه أخذ يعني مالك بدون حق. أتمنى أن تكون هذه النقطة، وهذا سوف يتضح لي مستقبلا. بالنسبة للمحامي يعني الذي سوف نجده نائبا عن المحامي المتقاعد، ممكن هذا سوف يسلك بك طريقا يعني سويا رغم أنه أنت ليس لديك فيه ثقة، وسوف أوضح لك أشياء ممكن أنها سوف تفيدك أخي. أكيد أخي محمد أيت بوفقير، بالنسبة للمحامي الذي سألته وقال لك 8 سنوات إلى أن تصل إلى التوصل بإيميل إلى غير ذلك ثم يتابع الإجراءات، هذا بالطبع لأن ملفك هو ساري المفعول. عندما قدم المحامي المتقاعد ملفك، فملفكم والحمد لله يشتغل عليه من طرف دوائر الهجرة، ولا داعي للقلق. أنت لديك قلق من المدة التي زادت، أنا أتفهم هذا الأمر، ولكن أخي محمد أيت بوفقير، في حالة أن هذا المحامي إن شاء الله مستقبلا في حالة اتضحت لي الأمور ولن تطمئن له، فممكن أنك سوف تقوم بالانتقال والبحث عن محامي آخر. هذا لن يشكل عليكم مشكلا بتاتا في مسار الملف الذي يخصكم، لأن هذا المحامي بالطبع عرف بأن الملف هو ساري المفعول لدى دوائر الهجرة إلى غير ذلك. إذن محمد أيت بوفقير، أتمنى أن تكون جميع النقاط التي أجبتك عليها واضحة. وبالنسبة للمدة المحددة التي تتعلق بالأبناء فوق من 21 سنة يعني جرين كارد، قد تصل كأقصى حد لن تصل إلى 8 سنوات، هنا أقل من 8 سنوات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن محمد أيت بوفقير، أجبني عن الأسئلة التي سردتها عليك قبل قليل، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل ولا داعي للقلق، وإن شاء الله أمورك تمر مرور الكرام. وإن شاء الله وضح لي، لأنني لم أتذكر الولاية التي أنت مقيم فيها حاليا، وهل سبق لك بالطبع أن أقمت بولاية. أنتقل إلى الأخ محجوب المعيطي، الأخ هو من المتابعين الأوفياء للقناة، سبق أنني أجبته على عدة أسئلة، أضاف سؤاله الجديد، سوف أجيبك بالمختصر المفيد لأنه السؤال الذي يتعلق بك طويل. الأخ محجوب هو مقدم له من طرف أخيه المقيم بأمريكا جنسية أمريكية على لم شمل الإخوة. فهمت من سؤاله بأن الأخ قد عاد إلى المغرب، ثم بعد سنوات عاد إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع الأخ في المغرب قام بمشروع، وهذا المشروع لم ينجح، مما اضطره أنه يعود إلى الولايات المتحدة الأمريكية. والموافقة التي توصل بها عن الملف توصل بها في العنوان الأول الذي كان يستقر به قبل
عودته أو بعد عودته إلى المغرب في الوهلة الأولى. وللأسف الموافقة لم تجد الأخ أي أخ محجوب متواجد بأمريكا، وعند عودته أعطاهم يعني العنوان الجديد، أي ذهب إلى دائرة الهجرة USS لشرح المشكل، وأرسلوا له رسالة تتضمن إشعار بالموافقة. هنا للتأكيد أخي محجوب لا داعي للقلق والحيرة رغم هذه الظروف السابقة بالملف. إن شاء الله ملفك هو بخير وهو ساري المفعول في نفس السياق، والدليل هو الرسالة التي توصل بها الأخ عند عودته إلى أمريكا، وبالطبع في يعني العنوان الجديد. أما عن المدة المنتظرة التي تتعلق بملفكم لدى دوائر الهجرة فتظل ثابتة سارية المفعول، رغم أننا سوف نجد سابقة وظروفها هي خارجة عن إرادة الأخ الذي كان بالطبع مقيم بعنوان وقد عاد إلى المغرب، وبالطبع عند عودته إلى الولايات المتحدة الأمريكية قد بدل يعني السكن وأقام في عنوان آخر. إذا بالنسبة للسنوات الفارطة التي عاد فيها الأخ إلى المغرب، هي تدخل في مسار إجراءات ملفك من المرحلة الأولى إلى أن نصل إلى المرحلة الثانية إن شاء الله. لن تشكل يعني مشكلا في تعطيل أو تأخير يعني مسار ملفك، والمدة هي تظل ثابتة أخي الكريم، ليس هناك من مشكل، رغم أن الموافقة الأولى لم تستلموها بحكم أن الأخ بالطبع كان يعني في المغرب ليس بالولايات المتحدة الأمريكية. والحمد لله الأمور هي بسلام. بالطبع الأخ عاد ما بعد 3 سنوات أو 4 سنوات إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ثم هناك عنوان يعني قد أقام فيه من جديد، ووضح أشياء مهمة تتعلق بملفك، وتوصل بالمطلوب أي الموافقة. إذا ما دام أن الموافقة هي موجودة فهذا هو المراد أخي الكريم، ولا داعي للقلق، وملفك إن شاء الله ساري المفعول. نعم أتفهم أخي المعيطي أنك لديك قلق، ربما هناك تأخير يتعلق بالسنوات التي قضاها الأخ لأنه لم يتسلم الموافقة في الوهلة الأولى. إذا هنا الأخ الكريم بالنسبة للسنوات الفارطة أو السابقة لا داعي للقلق، وبالطبع المدة سوف تظل ثابتة لأن الملف له وقت من إلى، والمهم عندنا هو أن الملف لا زال ثابتا وساري المفعول لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة لم يتوقف، والدليل بأن الأخ والحمد لله توصل بالمراد والمبتغى. إن شاء الله أخي محجوب معيطي لا داعي للقلق، وإن شاء الله سوف تشاطرني الرأي. إن شاء الله ممكن أنكم تصبروا وتصابروا إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وبالطبع سبق أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة يأخذ وقتا طويلا. كان بالطبع على الأخ للتأكيد عند عودته إلى المغرب أن يقوم بتكليف محامي للسهر واتباع الملف لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع ممكن للمحامي أن يقف في هذه المواقف رغم أن المهاجر هو خارج الولايات المتحدة. المحامي يقوم بجميع الإجراءات التي تأتي يعني من بعد وتتبع إلى أن تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة. المهم أخي محجوب معيطي لا داعي للقلق، إن شاء الله أموركم بخير ونتمنى لك التوفيق. وفي حالة أنه هناك مستجدات فلا بأس أن تباشرها معنا في القناة لكي نطمئن عليك، وبالتوفيق ومرحبا بك دوما في القناة. ننتقل إلى مصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء للقناة، مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. سبق أنني أجبته على عدة أسئلة، أضاف نقاط مهمة في تعليقه المحترم. يقول ابني جلال: موضوع في غاية الأهمية خاصة مع نصائحك، كنت أتمنى لو سمعت لهذا الفيديو هذه يعني 5 سنوات، بحيث وكما تعلم كانت لي معاملة أبناء أقل من 21 سنة، كانت لديها تأشيرة سياحة 10 سنوات، أنا جرين كارد، كنت أود تغيير وضعها بتأشيرة دراسة أي بنته وهي داخل أمريكا. بالطبع لما تواصلت مع محامي نصحني بعدم بقاء البنت أكثر من 6 أشهر. نعم هذا القانون بالطبع هو موضوع فيما يتعلق بفيزا سياحة بالولايات المتحدة، لازم أننا نعود إلى بلدنا الأم قبل أن تنتهي 6 أشهر، وهذا سوف يسمح لنا بالدخول مرة أخرى إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل.
وكذلك يقول: قمت آنذاك بمعاملة لم الشمل مع المحامي. عادت هي لبلدها وتابعت مع هذا المحامي حتى وصلت إلى أنفاسي، فسخت معه لأنه تبين لي أنه ليس محامي هجرة، بل هو للقضايا الجنائية. والدليل كنت لما أطرح عليه أي سؤال يعود دائما إلى جوجل. البنت دخلت إلى أمريكا في 2021. مع مرور الأيام توصلت أنه كان بإمكانها تغيير وضعها داخل أمريكا. ولهذا شكرا لك عن هذا الموضوع المهم ليستفيد المهاجرين منه. والعفو مصطفى. إذا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، تفهمت بأنه بالطبع المحامي الذي اشتغل لك على ملف يعني البنت كان يعني محامي ليس لديه دراية وليس لديه تخصص في مجال شؤون الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، مما جعلك بالطبع واستدعى منك أنك تقوم يعني بالاشتغال على متابعة ملفك لوحدك على حسب ما استنتجت. لأن هذا المحامي كنت عندما تسأله دائما يعود إلى المعلومات الصادرة من طرف بالطبع وزارة الخارجية الأمريكية أو شؤون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا بالطبع سوف نجد يعني فيه العديد والعديد من النقاط المهمة التي تطرقت لها في حلقات عن محامو الهجرة بالولايات المتحدة، وكيف ممكن لنا أن نختار محامي هجرة كفء للاشتغال على الملف بدون أننا نقع في المشكل والمحظور بالطبع عند تقديم ملفنا إلى أن نصل إلى بر الأمان. بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها تشكر عليها، وكذلك المتابعين لقد استفادوا من الطرح الذي طرحته علينا بالطبع. هذا سوف يظل في ميزان حسناتك. ولكن مصطفى، لدي سؤال لك حاليا بالنسبة للمعاملة التي تتعلق بالولد. هل أنت مكلف محامي هجرة أم أنك حاليا تشتغل على الملف بالطبع قدمته لوحدك بدون استعانة بمحامي؟ هذا بالطبع سوف يوضح لي أشياء ممكن أن أنصحك لكي تشتغل عليها مستقبلا لكي تتم إجراءات لم شمل الولد بخير وسلام، ولكي يلحق بكم ويلحق بأخته بخير وسلام. أتمنى مصطفى حسيكو أن تكون النقاط التي سردتها علينا في تعليقك أنني قد أجبتك عنها، ونتمنى لك التوفيق ومرحبا بك. ننتقل إلى الأخت دوجة تقول: سلام أخي، أنا الآن 25 شهر معاملة لم شامل من طرف الزوج، ولا زالت المعاملة الملف لم تصل إلى المرحلة الثانية، وزوجي عنده جرين كارد. كم هي المدة لكي يصل الملف إلى المرحلة الثانية أمباسي ناشونال فيزا سنتر؟ إذا هنا على حسب ما استنتجت بأن الملف حاليا قد يعني وصل إلى 25 شهر. بالطبع هنا الملف قد تعطل بعض الشيء، هناك تأخير، لأنني استنتجت بأن الملف لا زال لم يصل إلى المرحلة الثانية، وبالطبع لا زلتم لم تتوصلوا بعد بالموافقة. لدي سؤال لكم: هل توصلتم بالموافقة أم لا من طرف يعني المرحلة الأولى USS؟ لازم الإجابة على هذا. ممكن أن توضحوا لنا الولاية التي تم فيها التقديم؟ هل أنتم مكلفو محامي السهر على الملف؟ وضع الزوج والولاية التي تم فيها التقديم. وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل، لأن لم شمل يعني الزوجة إلى الولايات المتحدة أو العكس بالجرين كارد فيزا CR1 قد تصل إلى أقصى حد 2.5 سنين، أي من بداية التقديم إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. أتمنى الأخت دوجة أن يكون الجواب واضح. إذن لازم أن تضعي تعليق إن شاء الله مستقبلا عبر القناة كإجابة، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر. أنتقل إلى الأخت عايدة جعفر تقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. أرجو منك الرد لو سمحت، بس تساعدني. أنا مطلقة مرتين وتزوجت من دكتور يحمل الجنسية الأمريكية، وقدمنا على لم شمل هناك، لكنه لم يذكر إلا طلاقي الثاني في الإجراءات. هل هذا يؤثر على الأوراق في مقابلتي في السفارة الأمريكية؟ أحلفك بالله أن تساعدني.
هل يؤثر هذا في المقابلة أم أنه لا يوجد مشكلة؟ إذن هنا لازم أن نضع جميع النقاط التي تتعلق بالطلاق الأول والثاني. لازم أننا نضع جميع النقاط المهمة التي تخصنا في حالة أننا سبق لنا أن تزوجنا مثلا مرة ومرتين أو 3 مرات، والطلاق الأول والثاني والثالث، يعني لازم أننا نقوم بوضع جميع المعلومات التي تخصنا بدون زيد أو نقص، لأنه في حالة أننا لم نقوم بتبيان هذه الأمور التي تهمنا نحن كمقدمون على معاملة للهجرة إلى الولايات المتحدة، ممكن أنها تشكل مشكلا عليكم يوم المقابلة. ولكن للتأكيد الأخت عايدة جعفر، ممكن أن توضحي لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم؟ هل أنتم مكلفو محامي للاشتغال على الملف؟ بالنسبة للزوج هل هو عربي أم أمريكي؟ وكذلك نقطة مهمة للتأكيد عليها بالنسبة للملف، متى قدمتم يعني الملف لدى دوائر الهجرة؟ التاريخ. وإن شاء الله ممكن أنني أوضح لكم نقاط مهمة ممكن الاشتغال عليها يعني بدون قلق وبدون حيرة إن شاء الله. وهذا إذا أجبتم على النقاط التي سألتكم عليها قبل قليل، وبالتوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى أخ يقول: لو زوجتي كاسرة فيزا أوروبا هل ترفض في المقابلة؟ إذا هنا الأخ الكريم، هل تقصد بأن الزوجة تريد تقديم يعني فيزا إلى الولايات المتحدة الأمريكية أم ماذا؟ لأن اختصاصي ودراستي هو عن الهجرة، وطبعا تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأوروبا ليس لي بها دخل وليس هذا تخصصي، لكي تتضح لكم الأمور. في حالة أنه الزوجة سبق لها أنها قد كسرت فيزا في أوروبا، ومثلا لديك تساؤل فقط عن ممكن أنها تقدم على فيزا كذلك لبلد في أوروبا، فهذا ليس من اختصاصي. أما في حالة أن الزوجة تريد التقديم على فيزا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ممكن أن توضحوا لنا نوع الفيزا التي تريد التقديم عليها. فيزا أوروبا متى قامت بتكسيرها يعني في البلد، وكم أقامت في هذا البلد في أوروبا؟ وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخ ديفيد كندا، يقول: هاي، أنا في أمريكا، كم تدوم مدة خروج البطاقة الخضراء أو ما يسمى الجرين كارت؟ وشكرا. العفو. إذا سبق أنني قد وضحت هذا عبر القناة عن يعني التوصل واستلام الجرين كارت بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا هنا تختلف أو يختلف استلام الجرين كارت من ولاية إلى ولاية أخرى. قد تصل المدة في بعض الأحيان إلى 2 أو 3 أشهر، ممكن في بعض الولايات أسابيع قليلة نستلم فيها البطاقة الخضراء أو الجرين كارت. ليس هناك من مشكل أخي الكريم. ممكن الأخ ديفيد أن توضح لي الولاية التي أنت تقيم فيها حاليا، اسم الولاية، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أقرب لك المسافة، يعني المدة التي ممكن استلام يعني البطاقة الخضراء في هذه الولاية التي تقيم فيها. وبالتوفيق ومرحبا بك. أكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأعد الإخوة الذين لم أدرج أسئلتكم سوف أدرجها إن شاء الله في البرنامج المقبل. وأتمنى أن تتفهموا الأمر، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأشكركم جزيل الشكر على كل التعاليق المحترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.